هذه القصيدة دعوة إلى أن تقبلني كما أنا، وإلى أن أقبلك كما أنت دون شروط مسبقة. يا صاحب الدرب، يا نبعا من العبق، عهدت عقلك فذا واسع الأفق. كما أنا الآن فاقبلني بلا عقد ولا شروط ولا قيد على نسقي. ما دام بعض خصالي ليس معصية فلن أبدل من طبعي ومن خلقي. أحتاج أشرح آلامي بلا خجل، أحتاج أفصح عن نفسي بلا قلقي. ولا تدقق على ما العين قد كرهت، لابد من سقطة تنتاب كل تقي. ولا تقف عند شطآن العتاب إذا علاني الموج أو نزع من الغرق. ولا تلح على الزلات ترصدها، واغدق بستر كستر كان من غدقي. هك انظرن خصالي في الصباح إذا شمسي تجلت، ولا تنظر إلى شفقي. وانظر جمال زهوري دون ذابلها، وارقب ضيائي إذا ما تهت في نفقي. من ذاق طعم ودادي ليس يهجره، لكنك اليوم رغم الوصل لم تذوقي. إن كنت تأمل فوق العذر مكرمة فهاك سيفي متى ما شئت أو عنقي. أنت الرفيق الذي يحدو بقافلتي ويرفع الصخر والأشواك من طرقي. أنت الصديق يواسيني ويسمعني إن كسروا قلمي أو مزقوا ورقي. وإن نفيت فأنت اليوم لي وطن، وإن تعبت ارتوت كفاك من عرقي. فاقبس إذا شئت في الظلماء من ألقي، واغرف كما شئت في الصحراء من ودقي. وإن دهاك مصاب الدهر في زمن، وكنت من محنة الأيام في رهقي. أنا الذي يقسم الأزواد، أنا الذي يقسم الأزواد في فرح، ويشعل النار للأضياف في الغسق. وإن تضق بك أرض كنت تسكنها، فاسكن على الرحب بين الرمش والحدق. فلا تلومن دوما عيبة ظهرت مني، وضعفا بدا مذ كنت في العلق. فكم حظيت بغفراني على حنق، أبديته لي فاغفر مثله حنقي. وكم نعمت بصبر كنت أملكه عند الشدائد، فاصبر إن بدا نزقي. أحبب لي الخير ترزق مثله أبدا، ولا تقع في الذي في سورة الفلق. تبارك الله، كيف الحب يجمعه من غير ما سبب في كل مفترق. فلا تفتش لما الخلان في جذل، أو كيف أعطي لهم إن يسألوا رمقي. ولا تسل جاهدا عن سر صحبتنا، فالحب كالروح سر في الفؤاد بقي. أدعو لك الله في ليلي بلا عدد، يا شاغل القلب في نومي وفي أرقي. عسى فقهت سطوري في محبتنا، لعلك الآن قد أدركت منطلقي.